السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة نوال تي في شانيل، فيديو جديد ووصفة جديدة. نتمنى ان شاء الله يلقاكم على خير وبخير. وصفتنا اليوم هي خبز او ساندويتش يليق هكا الساندويتش، الشكل ديالو زوين. تحضروا لوليداتكم في الكوتي د المدرسه. غنرافقوا ايضا بوصفه ديال كاشير بدون لحوم. سبق لي في القناه وقدمت معكم كاشير بالدجاج او بصدر ديال لاضند. هاد المره ان شاء الله غنقدم لكم كاشير بدون لحوم ينفعكم كي قلت لكم. كتعرفوا الجوع ديال اخر الليل، الوليدات كيعجبهم كاشير وكيحمقهم الكوتي في المدرسه ان شاء الله، لا هو ولا هاد الخبيزات او هاد لي ميني باغيت. بقاو معايا باش تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير وفرجه ممتعه. بسم الله على بركه الله. غنبداو بالعجين. عندي هنا نص كيلو ديال الدقيق الابيض، 250 غرام ديال سميد ناعم او الفينو، عندي 250 غرام ديال الدقيق القمح الكامل بالنخاله ديالو كيف ما كتشوفوا، نخاله رقيقه، ملعقه كبيره عامره ديال الزبده، عندي هنا ملعقه ديال السكر حبيبات، الملح على حسب الذوق، وملعقه عامره كبيره ديال خميره حبيبات. عندي هاد الخبيزات ندير فيهم الحبوب، ممكن ديروا اي نوع د الحبوب اللي عندكم، كل مره وعلى حسب الموجود عندي في الدار. غندير فيه الزنجلان، حبوب البافو، وشويه ديال الزعتر. ممكن تضيفوا ايضا زريعه الكتان، حب رشاد، او الحبه السوداء، اي نوع ديال الحبوب عندكم. وعندي ايضا ملعقه كبيره او نصف علبه ديال الياغورت الطبيعي. بسم الله. كيعطي واحد الطراوه لهاد العجينه. نديرو نصف علبه. غندير ايضا ملعقه ديال الخل، ممكن تضيفوا بيضه مع العجين. غنضيف هاد الحبوب هنا مع العجين مع الدقيق. غناخد هاد السكر مع الملحه مع الخميره، ندوبهم شويه في زلافه، غنعجنوه بالماء دافي. غندي هاد المكونات يتعجنوا في العجانه. بالنسبه لكم الا تعجنوا في القصريه تعجنوا بيديكم. خاص هاد العجينه تدلكوها مزيان، شحال ما دلكناها شحال ما كيجي هاد الخبيزات او هاد لي ميني باغيت كيجيو مفشفشين. انا من عجينه وحده غادا ندير جوج الاشكال ديال الخبيزات ميني باغيت. غنديها تعجن ونرجع معكم. من بعد ما تعجنت العجينه، شفتوا معايا القوام ديالها كيفاش كيكون، كتكون خفيفه ماشي جاريه، المهم طلقه راسها، كتلصق شويه باليد باش يجينا الخبز او لي ميني باغيت ديالنا يجيو مفشفشين ومهويين. غنغطيها، ندهن ليها الوجه ديالها بالزيت وغنغطيها، نخليها تخمر تقريبا شي نص ساعه تيضاعف من الحجم ديالها. في هذا الاثناء ندوزو نحضروا كاشير. بسم الله على بركه الله. غنحتاج لتحضير هذا الكاشير. عندي 6 البيضات بحراره المطبخ، واحد الفص ديال الثوم محكوك، 4 الحبات او 4 القطع ديال الجبن مثلث، واحد الكأس ديال زيت المائده، 2 الكؤوس ديال سميد ناعم، 2 الكؤوس ديال الارز الابيض. الارز الابيض ماشي الكلاصي، داك الابيض اللي كيتعجن، 2 الياغورت الطبيعي. والتوابل غنقولهم وانا كنحضر. غندير هنا نصف ملعقه صغيره ديال السكنجبير، الملح على حسب الذوق، الزعتر ملعقه صغيره ديال الزعتر، ربع ملعقه ديال الابزار، والقزبور يابس ملعقه. غنضيف السميد والارز، غنضيف ياغورت طبيعي. انا غندي هاد الكميه ممكن ديروا النصف ديالها
غنضيف الزيت والكأس الاخر ديال السميد، وغنطحن هاد المكونات كاملين حتى ينسجموا. من بعد ما طحنت المكونات كاملين، شفتوا كيفاش كنحصلوا عليه الخليط، القوام ديالو كيكون بحال ديال الكيك. غنقسمو على جوج. النكهه الاولى غندير الفلافل، نضيف ليها ملعقه تقريبا ديال القزبر ومعدنوس، غنضيف ليه الزعتر، واخا درت الزعتر في الخليط كامل هذا غادي نزيد نعزز ليه الزعتر، غيعطي يزيد يعطيه اللون ويعطيني المذاق ديال الزعتر اكثر. والجزء الاخر اللي بقى غنضيف ليه هنا جوج القطع صغارين ديال الباربه باش تعطينا اللون الاحمر، وغنطحنهم حتى ينسجموا لينا مع هذا المكون مع الخليط ويعطينا اللون. هذا الجزء غنضيف ليه الحار والزيتون، ملعقه صغيره عامره ديال الهريسه او الحار، غنضيف الزيتون ونخلط وندوز باش نصبهم في القوالب ديال الكاشير. ودابا ندوز نفرغ هذا الكاشير في القوالب ديالو، ما كنعمروش حتى الفوق، حيت هو فاش كيكون كيطيب كيتنفخ. غنزيد نضيف 2 معالق تقريبا، كنعمرو تقريبا ثلثين، كنخليو ليه فين يتنفخ. شفتوا معايا كنفوتو النصف شويه. نفس الشيء غنديرو بالنسبه للخليط هذا، بالنسبه للكاشير الاخر، وغادي نديرو في البرمه اللي فيها الماء، كنغطسوه فيها، يكون الماء واصل النصف باش ما يفيضش يدخل لينا لهاد لي بواط. فايت لي وريتكم الطريقه في فيديو ديال كاشير بالدجاج. تقريبا مده الطهي ديالو ما بين 45 حتى ساعه. فاش كدوز 45 دقيقه كنحلوه، كنحيدوا الغلاقه، كيكون مغطي، كنخشيو فيه الموس. الا خرج لنا الموس ناشف يعني كاشير ديالنا وجد، كنحيدوه كنخليوه حتى كيبرد، عاد كنزولوه من القوالب ديالو ونستعملوه. الا قطعناه وهو سخون كيتفرسس ما كيعطيناش نفس النتيجه. من بعد ما اختمرت العجينه وضاعف الحجم ديالها، نفرغها من الهواء. بسم الله. نرش سطح العمل بالطحين. كي قلت لكم هادو غادا ندير بهذا الشكل الخبيزات، وندير دي ميني باغيت. بسم الله. قسمت هاد الكميه د العجين اللي عندي، قسمتها على 4. الجزء الرابع كبر شويه من هاد الاجزاء كاملين، هو اللي غادي ندير به لي ميني باغيت. هاد الكميات غندير الحجم ديالهم يكون متوسط ماشي صغارين، نكورهم نخليهم يرتاحوا، عاد نشكلهم على شكل ميني باغيت. من بعد ما شكلت العجينه اللي عندي كامله، شكلت 4 الكريات متوسطين تقريبا الحجم ديالهم 60 غرام حتى 65 اللي غنصايب بهم هذاك الخبز الساندويتش. وعندي 10 الكريات صغارين حجم تقريبا ديال 30 غرام اللي غنشكل منهم لي ميني باغيت. غناخد هاد الكره نرش نغطي هادو يرتاحوا. غنبدا بالتشكيل ديال لي ميني باغيت. ممكن تشكلوهم غير بيديكم عشوائيا، انا كنفضل ندير هاد الطريقه. نتمنى تكون واضحه. من بعد ما كنطلقها كنبدا كنلوي على هاد الشكل، وكنقلب بحال هكا، وكنقرص هاد
الملاقيه ديال العجينه. هذا هو الشكل ديالها. غادي نحطها في طاوله مدهونه بورق مدهونه بالزيت او نفرشها بورق الطبخ، ونكمل الكميه اللي عندي كامله بنفس الطريقه. من بعد ما ساليت من التشكيل ديال لي ميني باغيت كاملين، غندوز نحضر الشكل الاخر ديال الخبز او خبز الساندويتش. نرش سطح العمل بالطحين، نقرص بمطلق، ممكن تقرصوه غير بيديكم. من بعد ما كنقرص كرة كيف ما شفتوا، غنقسمها على 4 بقطاعة او باي قطعة البيتزا او بالسكين او باللي كان، المهم كتقطعوها على هذا الشكل. كيجي الخبز ديالنا بحال هكا مثلث، كل دائرة كتعطينا 4 القطع ديال الخبز. وغنستمر حتى الكريات الاخرين اللي باقيين عندي غنخدمهم بنفس الطريقه. ودابا من بعد ما ساليتهم كاملين غادي ندهن ليهم الوجه ديالهم بالياغورت طبيعي، ونخليهم يخمروا. غنزينهم على هذا الشكل بنفس الحبوب اللي درنا في العجينه، حبوب البافور والزنجلان والزعتر والنسم. غنخليهم تيخمروا يتضاعف الحجم ديالهم، وندخلهم فرن مسخن من قبل على درجه حراره 180. يطيبوا من الفوق، يطيبوا من التحت، حتى يطيبوا من التحت غنشعل عليهم يطيبوا من الفوق. من بعد ما طابوا الخبيزات ديالي كيجيو على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا، كيجيو مفشفشين ومهويين. انا كي قلت لكم ما كيعجبنيش يجيو غلاضين، داكشي كنرققهم كنقرصهم مزيان. كيجيو القياس جوست لي نحلوهم بحال هكا. بسم الله. شفتوا السكين كيدوز، كيجيو مفشفشين كي قلت لكم. القياس بلا ما نحيدو، محتاج نحيدو البضعه وليداتي ما كتعجبهمش هاد البابه، كل واحد شنو كيسميها، هادشي كيفاش كيجيو. ولا حتى هاد الميني باغيت حتى هما كيجيو القياس. وهذا كاشير ديالي اللي حضرت معكم، هذا اللي بالفلفل والربيع، وهذا بالزيتون وبالحار. كيجيو على هذا الشكل. والخليط اللي بقى لي خليط من كاشير اللي حضرت بالفلفل واللي بالحار، خلطت الالوان. بالنسبه لهاد لي ميني باغيت غندهنهم شويه بلا صوص الجيريان. نعمل فيهم شويه شرائح ديال او شريط ديال فرماج ساندويتش، شويه د الخس، كاشير ديالنا اللي حضرنا. شفتوا معايا كيفاش كيجي. الخبز المثلث غندهنوه بجبنه سدان، وغادي ندير فيه كاشير بوحديتو على هذا الشكل، بلا فرماج ديال الساندويتش. وغنكمل هاد الكميه اللي عندي بنفس الطريقه. وهذا هو خبز الساندويتش اللي حضرت معكم اليوم، او لي ميني باغيت. كيجي قدمتهم على هذا الشكل. شفتوا معايا هذا الخبز المثلث دهنته بالجبن الكريمي، ودرت فيه كاشير اللي منسم بالفلفله والربيع. ممكن ايضا تضيفوا ليه دوائر ديال الطماطم، ديروا فيه اللي بغيتو، كورنيشون مقطع. وهادو لي ميني باغيت درت فيهم كاشير الاخر، دهنتهم بصوص الجيريان كيف ما شفتوا معايا. والخص ايضا ممكن تضيفوا ليهم طماطم، شرائح ديال الخيار اللي بغيتو، مع الفرماج ديال الساندويتش. هاد
هاد الوصفه الا جربتوها اكيد ان شاء الله غتولي معتمده عندكم، غيطلبوها لكم وليداتكم، كتنفعكم في الكوتي ديال المدرسه، في الجوع ديال اخر الليل واخر لحظه كيكون عندنا الكاشير موجود نديروه في اي حاجه كيعجب الوليدات، كيسد الجوع، تزينوا به. شفتوا غير مكلف وكيخرج تبارك الله كميه كبيره. شفتوا معايا كاشير كيفاش كيجي ناعم، الملمس ديالو فاش كنقطعوه كيتقطع بسهوله بلا ما كيتهرس بحال هذا ديال الزنقه. نتمنى ان شاء الله تعجبكم الوصفه وتجربوها، اكيد ان شاء الله غادي تولي معتمده عندكم. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع العائله والاصدقاء، وما تنسونيش باللايك والدعاء. والى فيديو مقبل ان شاء الله، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.